متبعين الحباب، ناس زوينين، كنتمنىكم تكونوا بخير. مرحبا بكم، الف مرحبا. اليوم اخوتي جيت نوريكم شي حاجة تقديتها لبنتي بمناسبة النجاح ديالها ديال المدرسة، اول عام ليها تقرا في تحضيري، اول عام ليها، باش نشجعها باش تقرا وباش تقديت ليها اخوتي شي حاجة، وموعدها ان شاء الله بحفلة ان شاء الله غادي نديرها وغادي نشاركها معاكم باذن الله سبحانه وتعالى. انا اخوتي جيت غير نقول لكم شي حاجة قبل ما نوريكم الحوايج اللي تقديت انا البنية ديالي. كنتمنى منكم اخوتي ديروا لي like، حيت بزاف الناس كيشوفوا الفيديو ديالي. صور اخوتي غير 500 واحد، ياكم 500 واحد كيشوف الفيديو، و10 الناس 20 واحد كيدير like. علاش اخوتي؟ علاش؟ ديروا لي اخوتي like، الله يرحم لكم الوالدين. والله ما تنشوفكم تديروا like وتدخلوا لي تعليقات بزاف واللايكات بزاف، تنفرح بزاف والله الا تنفرح بحق وليداتي اخوتي. راني ما خدامه حتى شي حاجة، راه الله اللي عالم بيا اخوتي. الله يرحم لكم الوالدين ويفاجئ عليكم. دا التيك توك اللي كنت كنحلو راه ضربوه ليا. الله يسهل عليكم اخوتي تما تعاونوا معايا، الله يجعل ربي يفرحكم. راني ما خدامه حتى شي حاجة، الوليدات اخوتي واخ ديالي مريض معاق، الله يرحم لكم الوالد، الله يفاجئ عليكم. راه حتى واحد ما لقاه كيبغاها. الله يسهل عليكم لما يشوفوا من حالي، الله يشوف من حالكم ويشوف فيكم يا ربي. انا ما بغيت منكم حتى شي حاجة، ما بغيتكم تعطوني حتى شي حاجة، انا بغيتكم تطلعوا ليا قناتي. الله يرحم لكم الوالدين. راه كنتعذب اخوتي انا وجوج وليدات، راه كنتعذب بزاف اخوتي. عمركم ما تخيبوا. شي الانسان اللي تيكون يعرف بينه وبين الله سبحانه وتعالى عمره ما يخيب، ما يسد باب حتى يفتح بيبان بزاف. انا عندي ايماني بالله قوي. شي انا ولو بنادم يقطع ليا الرزق ديالي، انا في ايماني في الله سبحانه وتعالى قوي. ان شاء الله ربي غيفاجئها. وكنشكر الناس تيوقفوا معايا، الله يسهل عليكم يا ربي. اخوتي التيك توك ديالي راه ضربوه ليا، هادشي اللي عطا الله اخوتي. وكنتمنى منكم عافاكم الله يرحم لكم الوالدين لو طلعوا ليا القناة ديالي باللايكات وبالتعليقات وبال partage اخوتي. واللي قادر ترجع الفيديوهات راه اللايكات والتعليقات ما تديروش ليا خواتاتي، حيتاش غير التعبئه باش كنشرجي هذا الفيديو، غير التعبئه اخوتي، غير التعبئه. راه كنتعذب وكنتمحن فيها وتيعاونوني غير الناس باش نديرها. ومني اخوتي دابا شكون باقي بيعاونني؟ داك الحساب ديالي اللي كنا كنترزقوا من الله ضربوه لينا. عرفتي شنو نقول لكم؟ هادشي ما بغيتش نهضر فيه هنا في اليوتيوب. الله يسهل عليكم اخوتي لما تتعاونوا، الله يرحم لكم الوالدين. ومرحبا بكم بلا ما نطول عليكم. وما تنسونيش اخوتي، ما تنسونيش نهائيا. راني ام واخت وبنت كلشي فيا، ما تنسونيش. الله يسهل عليكم. وانا البارح اخوتي راني فرحت بزاف بزاف بالنجاح ديال بنتي، حيتاش بنتي ما قراتش الروض وما كنراجعش معاها بزاف، حيتاش انا مريضه اخوتي في اكتئاب والاعصاب، ما رجعتش معاها بزاف. وعاوتاني ولدي الصغير ما تيخليهاش تحط شي حاجة، بحال كتبات تقرا في الليل، ملي كتوصل ديك 11 ولا 10 كتنعس بنتي، كينعس الطفل بنتي كتقول لك باغا نعس حتى انا، صافي عييت صافي باغا نعس، صافي تمشي تنعس. هادشي اخوتي اللي كاين. مهم نتمنىكم تقبلوا عليا. ايوا وان شاء الله راني دومونديت على الحلوة ما نحطش في هذا الفيديو. المهم راه دومونديت على الحلوة ما شاء الله، حلوة غزاله وغزاله وكبيره كبيرة وزينه. الحلوة راها جات خديجة cadeau. الفيديو الثاني نقول لكم شكون اللي جابها ليا. ها انتم اخوتي، يا بسم الله. بنتي عجبتها هاد الكسوة، حتى تخلوا لي الراي ديالكم واش زوينة ولا خايبة. المهم بنتي عجبتها بزاف، حتى انا عجبتني. هانتوما يا خيتي، هانتوما يا اختي. انا عندي الفلوس كنت حتى انا شي كويره بحال هادي ولبس بحالي بحال بنتي، ونجيب شي كسوه تاني بحال هادي ولبس بحالي بحال بنتي، ولهيني الله يجيب الرزق. هانتوما اخوتي، هادي الاولى اللي هاد اللعيبة بحال هكا كتجي بحال هكا من هنايا. وصراحة بنتي ما عندهاش الكسيوات، وانا كنت باغا نتقدى ليها دائما، وقلت انا خلاتها النجاح ديالها، الا نجحت نتقدى ليها. اصلا انا نقدي لها نقول لها بالنسبة تقديت لك بمناسبة النجاح ديالك، حيت نجحتي شي تقديت لك، نستغل داك النجاح ديالها. راني فرحانة، انا بكيت عييت البارح بالفرحه، والله الا فرحانة خوتي. خلي ليا بنيتي وقولوا لي كسيوه كدايره، واش زوينة ولا خايبة؟ الله يحفظكم ليا. كنت بنجيب ليها جوجات ولا هادي ولا شي وحده اخرى في شكل اخر، واني ما عندناش فلوس، خاص فلوس اخواتاتي. عزيز عليها الكسيوات بحال هاد الشيء، عزيز عليها انت هاد الكسيوات عزيز عليها. انت جات معاها صراحة، والله البنات لا جات معاها بزاف. اي والله يجيب لي الرزق، ما كرهتش نجيب لها شي 4 كساوي ولا 3 كساوي باش تبدل هادشي المدرسة. والله العظيم نتوما عارفين الام تتبغي تفرح وليداتها، ما عندهاش الله الكيطمات لا كلهم طلاو جايبين، ما عندهاش كيطمات تاع البنت، كاينه عندها دوك الكيطمات ديال عندها دوك الكيطمات تاع الصيفية. راه خويا مريض ضرب ليا خديجة وبدات كتبكي وحيدت الصوت، ما عندي ما ندير، حيت خويا ضروري ما كيضرب الدراري الصغار، بنتي ما تيتحاملش معاها. او انا تزيد تاني. المهم اخوتي قلت لكم عندها دوك الكيطمات الصيفيين طلعوا لها بجابيل، واللي ما مطليش بجابيل كذا مع البرد كنلبسها تحت من داك الكيطمه، حتى لبسها تحت منها مسكينه كتزير عليها من الفوق، مابقاش كتجيها كتزير عليها. صافي اخوتي هادشي اللي عطا الله، يعني بحال ما بقات عندها حتى شي حاجة ما تلبس عندها. هادي دابا شريت لها صافي بان ليا انا، اما داكشي الاخر كل حاجة تلبسها برجلي. صافي هادشي اللي كاين اخوتي. نتوما عارفين المدرسة والصابون وداكشي الحوايج كيتقضاو مع جابيل تاني، يقدر يوصل مجابيل ما هانتوما هادشي اللي كاين اخوتي، راكم عارفين اللي كاين، الامهات راه عارفين اللي كاين، والواحد الوحدانية صعيبة بزاف اخوتي والله. مسؤوليات تصعاب، كلشي كيتعاب والله. الحمد لله، الله يجيب الرزق، والله يجيب الرزق، والله يجيب الرزق. هانتوما اخوتي هنايا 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 هنا الصبايبات، صراحة الصباط غزال، عمرني ما جبت بحالو. فايت لا كان عندنا جدات طالون شحال دوك عندنا الطالون كيمشي بحال الشكل كحل صنداله، ماشي هذا هو. الصراحة الصنداله خايبة، ماشي خايبة، انا كنت كنجيبها ليها جوج مرات، فاش جيبها ليها تقطعها ليها، ولكن كيضربوا تبارك الله دروك كيصبروا، ولكن ما عمري جبت لها الصبيبيط في هذا الشكل، وصراحة زوين. شوف اخوتي غزال وطالع من هنايا، شفتو طالع من هنايا، تدور لي هاد السميطه بحال هكا، السميطه غير صغيرة فهمتي، وجا معاها تبارك الله ما شاء الله غزال. قولوا لي واش هذا غيجي مع الكسيوه اخوتي ياكم؟ غيجي معاها ولا ما يجيش معاها؟ غيجي معاها صافي. وهذا تاني ها هو مصاوب هنايا، شفتو لا ما شاء الله غزال. اي والله يفرحكم اخوتي، راه كتلبس 33 فيه. هيا بنتي انا كتلبس 31، ولكن هنايا لبست 33 حيت كله القالب كيفاش داير، فهمتوا؟ القالب الكبير هذا قالبو وقيله صغير ولا ما حيت صباط، ما فهمتش. حتى كتلبس بنتي 31 هنايا في الصنداله، في السبرديله، وقيله 31. المهم هنايا لبستني 33. يلا خوتي السلام عليكم، ما تنساوش كيف قلت لكم اخوتي like، التعليقات كثروهم ليا. انا راه ما بغيت حتى حاجة، راه بغيت نوقف مع عائلتي اخوتي. الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم والدي، فاجي عليكم يا رب، الله يخليكم صحيحتكم اخوتي، الله يفرحكم. يلا بسلام عليكم.